شركة نسر الشرق الماكينات التعبئة والتغليف تقدم لكم ماكينة تعبئة لب بشكل نص اوتوماتيك. الماكينة بتعبي لنا اللب وجميع المكسرات، بتعبي لنا التوابل في أكياس صغيرة الحجم. الماكينة سهلة الاستخدام، بتشتغل على كهرباء المنزل 220 فولت. جسم الماكينة بالكامل مصنوع من الستانلس ستيل عالي الجودة. جميع الأجزاء اللي بتتعامل مع المنتج مصنوعة من الستانلس ستيل عالي الجودة. الماكينة شغالة بنظام التلقيم اليدوي. أول ما الحساس ده بيقرأ منتج داخل للتيوب بيبتدي يسحب لي كيس ويلحمهولي. يعني بمجرد ما أنا بحط منتج بالشكل ده، الماكينة بتسحب لي كيس وتلحمه، تلحم المنتج اللي داخل التيوب داخل الكيس. نيجي للتحكم في الماكينة. عندي هنا عدادين خاصين بالحرارة، لحام وتفصيل الكيس، بقدر اتحكم فيهم من خلال الثلاث زراير دول. عندي هنا عدادين خاصين بطول الكيس، بقدر اتحكم فيهم من خلال الزرارين دول. اقدر ان انا اوصل الكيس بتاعي لحد 99 ملي، يعني 10 سنتي. ده زرار بيسحب لي الرول، وده زرار بيحرك لي الفكوك بشكل لحظي، وده زرار اون واوف تشغيل وفصل الماكينة. ده الدراع الخاص بكرتين السحب. ده رول تجريبي للسلوفان اللي بيتفصل معايا على شكل كيس عن طريق التيوب او الجرافطة دي. بمجرد ما الحساس بيقرا حركة منتج داخلة للتيوب. هنبتدي نعمل تجربة عملية دلوقتي على منتج اللب. زي ما هنشوف، بمجرد ما بلقم المكنة تبتدي تسحب لي كيس وتلحمهولي. سرعة المكنة بتعتمد على سرعة العامل اللي شغال عليها. الماكينة طبعا ممكن نعبي عليها التوابل والمكسرات بأنواعها، جميع أنواع اللب. نعبي عليها البونبوني والصوفي والشيكوبون. ده شكل الكيس بتاعنا بعد ما تمت عملية التعبئة. ماكينة تعبئة لب، الماكينة الذكية، مقدمة إليكم من شركة نسر الشرق الماكينات التعبئة والتغليف. شرح محمد حسن تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.